السلام عليكم الدراري، ça va؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد. المهم الاخوان، طلعنا عند الحميمات، قلنا نديرو يعني نوريكم عاوتاني الحميمات، نديرو شي توليعه توليعه خفيفة ظريفة ان شاء الله. المهم la vidéo غيكون قصير. المهم غندخلو للسجنه نوريكم الحميمات ان شاء الله، يمكن نبدلو شي حاجة في السجنه، وبغيتكم تقولوا لي الراي ديالكم في التعاليق الدراري. المهم نبدلو شي عفوا نبدلو فيها شي حاجه، يعني لوكورا ولا المهم خاصنا نديرو شي ديكور زوين لهاد السجنه. المهم اخوان، نتمنى تقولوا لي الراي ديالكم في التعليق. دابا المهم راه ندخل السجنه ونشوفوا الحميمات ديالنا. المهم بقاو مع la vidéo، ما تمشيوش فين، ونتمنى الدراري les likes الدراري و les commentaires وال partage ان شاء الله، راه الجديد ديما غيكون. المهم اللي باقي ما شافش الفيديو ديال المسابقة غتلقاو في اول commentaire ولا في la description. المهم بقاو مع la vidéo وما تمشيش فين، تحياتي. واش الدراري، ها انتم الاخوان كما كتشوفوا الحميمات ديالنا، اللهم بارك. اخوان كما كتشوفوا الحميمات ديالنا، يعني توليها خفيفة ظريفه. انتم كما كتشوفوا العنابر، المهم الكابيتشو، الطوسي. الدراري كما كتشوفوا اللهم بارك. المهم دابا الدراري غنقلب الكاميرا ونشوفوا يعني نشوفوا شي ديكور زوين للسجنه. نتمنى الاخوان يعني اللي عنده شي ديكور مرحبا يقولوا لي في commentaire وان شاء الله نشوفوا. المهم ان شاء الله راه غنبدلو شي حاجة في هاد السجنه. انتم الاخوان اللهم بارك. المهم بقاو مع la vidéo ما تمشيش فين. انتم الاخوان اللهم بارك، جات عندي اللهم بارك. انتم الاخوان هادين تيوا تاع العنبر، اللهم بارك الدراري. راه انتم الاخوان كما كتشوفوا هذا الاخوان الذكر الكبير تاع العنبر، اللهم بارك. المهم راه الطاووس الدراري، راه الذكر تاع الطاووس الكبير تا هو، اللهم بارك. ولدو هاد البيض. انتم الاخوان يعني هما في الزرق وكيفقسوا لي، يعني تيفرقوا ليا يعني هاد البيض، يعني ديما المهم الا فرقوا يمكن يخرجوا البيض، اللهم بارك. وهذا ولدهم وخرج ذكر. نتوما كما كتشوفوا راه الحميمات ديالنا. المهم الاخوان نتمنى تقولوا لينا شي ديكور، يعني شي ديكور زوين، يعني دوك الكورة نبدلوهم ولا شي حاجة. المهم اللي عنده شي ديكور زوين، شي راي، المهم اللي عنده راي يقولوا لينا في commentaire. مرحبا الاخوان نشوفوا شي ديكور زوين. المهم الاخوان هاد الارض يمكن غنديروا ليه يعني بحال هاد السيمه هادي كما كتشوفوا، يعني باش ديما السجنه تكون نقية. نتوما الاخوان راه البارح درت ليها شوية، المهم ان شاء الله نكملوها حتى لداخل. وهنا الاخوان كما كتشوفوا المهم غنقادو ان شاء الله هادشي كامل ان شاء الله. اخوان نتمنى غير الاخوان تفاعلوا مع الفيديوهات ديالنا، واش الاخوان ال partage و les likes و les commentaires، محتاج الدراري التفاعل ديالكم. راه الاخوان داك الفريخ تاع العنبر اللهم بارك، راه صافي بدا، يعني راه كينزل من اللوكر، راه هو كياكل بوحدو اللهم بارك. وراه واحد اخر داك باقي الاخوان ما كينزلش. المهم راه باقي كيعطيو والديه. حتى الاخوان علاش نزل هذا؟ حيت الزويجه عاودت بيضات اللهم بارك. وراه نتوما الدراري الزويجه تاع الكابيتشو فين بيضات، يعني الزويجه تاع الكابيتشو الثانية يعني فين بيضات اللهم بارك. المهم الاخوان، كما كتشوفوا هادو هما الحميمات ديالنا، وراهي الزويجه تاع ال voyageur تا هي راه واقيلا راه قريبه تبيض. المهم ولا يمكن كاع الدراري غنبدل ليها هاد الندوه. كاين عندي واحد الندوة في الكحل، غنديرها هاد القهوي ان شاء الله. المهم الاخوان، الايامات كيف كنقول لكم ما مساليش، داكشي علاش الاخوان كتخرج كتكون عيان. المهم وان شاء الله ملي نسالي هاد السجنه غنقدوها ان شاء الله. المهم غير تسناو، غيكونوا شي فيديوهات غيكونوا ناضيين. المهم غير تسناو الدراري. وراه الزويجه تاع النفاخ حتى هي راه غتبيض يمكن ان شاء الله، اللهم بارك. ها هو الذكر داك الكحل هو انتوا اللي في البيض، اللهم بارك الاخوان. راه واحد النتيوه تاع الكابيتشو. المهم هاد النتوه ان شاء الله غنديروها لواحد الذكر يعني بحالها في اللون. المهم اخوان، داكشي علاش قلت لكم تسناو، راه غيكونوا فيديوهات ناضيين ان شاء الله. المهم الاخوان، هادشي اللي كاين في هاد la vidéo، قلنا يكون فيديو قصير يعني ما نكتروش، وان شاء الله غيكونوا فيديوهات زوينين. المهم تسناو يعني. المهم نتمنى الاخوان تقولوا لي الراي ديالكم، يعني نزيدوا شي حاجة في هاد السجنه. المهم نبدلو فيها شي حاجة. المهم قولوا لي في commentaire، ومرحبا الاخوان. المهم وتسناو الجديد ديالنا. المهم راه من هنا لقدام غيكونوا فيديوهات ناضين ان شاء الله. المهم الاخوان، هذا هو la vidéo ديالنا، نشوفكم في شي فيديو اخر. تحياتي.